يا هلا والله ومرحبا، رجعت معكم مقطع جديد. اعذروني يمكن بتكلم سريع عشان اتوقع انكم شايفين شحن جوال واحد، فندخل على الموضوع على طول. قبل لا نبدأ في المقطع بس انه like واشتراك كذا عشان بضبطكم، عرفت؟ المهم يا اخوان، بندخل على الشرح كيف تشوف مقاطع شباب البومب او حلقات شباب البومب. طبعا هني تنزل كل يوم جمعة وسبت حلقتين. على طول نبدأ. تدخل على التليجرام، ما اتوقع ان في احد معنا تليجرام، واللي ما معه يعني لازم ينزل بصراحة. Okay، في احد يسب هنا، مالكم دخل. طيب، تجي تكتب ايوه، شباب البومب، لا، وش الومي البومب، بيطلع ذا، بتلاقيه منزل كذا مسلسلات. انت تصعد فوق بتشوف هنا شباب البومب، هذا هو. وثواني بس، المهم ذا، شوفوا هذه الحلقة الأولى، الحلقة الثانية، بس والله تيجي تنزلها كلها 100 ميجا أو شيء زي كذا وخلاص. طبعا يا اخوان تكفون، ترى انا مالي خلق اني امنتج، فالارقام اللي طلعت التليجرام ما راح اغوش عليها، كلنا اخوان وكذا، يعني لا تناظرون، تكفون لا يكون طلع شيء. بس والله وصلنا لنهاية المقطع، like، اشتراك في القناة، مع السلامة.